394.com. العم ابو الليتين قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسبون، اني اجرح من يهايطون، اني افرح من يتوسلون. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افرح من يتوسلون. انا راجع من جديد، انا راجع من جديد، انا راجع شب النار. انا رجعت اليوم، تعال قول لي شنو صار. البركان يحترق والجبال تنهار. ابو الليثين ليش اسمي ولد انفجار. انجازاتي بساحة الراب خلتني اكون مغرور. انا رافع راسي فوق ولهالسبب معذور. في ايدي راب جمهوري اللي انت منه مقهور، ومن الزم المايك بيدي هو يفور. الظهر ماكو رابر، انت سبك وجاي تتحارش بلساني، بس اقول لك يا حيوان ركز على ال part الثاني. راح اقول لك شنو العم واعرفك منو اني. اني درع الراب العراقي وواثق من كلامي، من احرق المايك بيدي غصبا على الكل. اني افرض احترامي، تفو على الحساد، هذا هو سلامي. فوت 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 على الحساد. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افرح من يتوسلون. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افرح من يتوسلون. Let's go امسك المايك وشغل تكتسب حيوان. انا تابوتك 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 تابوتك. اذا بيك زود انزل المايك شوفني قوتك، بس بشر كحيوان انا محضر تابوتك. عندي سؤال الك يا كلب، انت يا عار، راح اسهل عليك الامر وانطيك اختيار. انت منضغط لو متلزق، انت فاشل بره، يلا برا الاختبار. الاستوديو اللي اغني بيه مصنوع من عظام الضحايا، ما راح اهتم للي بظهري ولا الكلاب اللي دا تنبح ورايا. شوف تنحتك كبرها من الرقص المعلايه. المايك اللي بيدي ملطخ بالدماء، بداية هذا الراب واحنا اعداء. من بعد كل هذا جاي تتحلى بالوفاء، تتمنى كلمة مني حتى نكون اصدقاء. كل الناس تخاف مني من امشي بالشارع، من صوت الاطرش يسمع والاعمى يباوع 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 يباوع. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افرح من يتوسلون. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افرح من يتوسلون. خلي يروح اني قائد كتيبة، خلي يروح اني قائد كتيبة، اطلع لهم بكل مكان، اجيهم بالاحلام. اللي يلعب دور الغبي وربي اسوي دم مقبولة بكل الاذاعات، اني اخباري مقبولة. تفو على البحرين، تفو على فلسطين، هذا كل اللي اقوله. شلة مراهقين اطفال جراوي مجموعة اسطولة. شخصيتي ما تنحزر من حاز للسكوت، من ادش على دولتكم تفتحوا لي طريق حتى عمكم يفوت. اسمي ابو الليثين، يا ما هز دول وهز جبال، فلسطين بحرين ضاربهم بالنعال. شارب دمكم مثل ما اشرب المشروب، فلسطيني القذر من عندي مرعوب. ف ف ف ف فلسطيني القذر. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افرح من يتوسلون. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افرح من يتوسلون. وين هذا اللي يريد يتحداني؟ خل اذكر هذا الكلب واعرفه منو اني. انا صبعي كلها سوا لو يطخ ببالي، وربي امنع عليكم حتى الهوى. كل واحد فيكم اليوم يعرف وين راسه، واللي يوقف بوجهي انا قص راسه. لا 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 تصفن، لا تحاول، لا تتقرب، لا تجرب، ترى كل شي هسه ضاع. انتو شلة تجراوة اشباه زلم وربي لحد النخاع، وبنهاية الجلد يلا صفوا بالدور. اني درع الراب العراقي ورافع راس الجمهور. طبعا غصبا عن يرضى والما يرضى، اني درع الراب العراقي ورافع راس جمهوري. و viva جمهوري، و viva ال HB top of tops يا كلاب. على كل واحد منضغط وضايج، وظلوا بحقدكم، ظلوا حاقدين علي، ظلوا ميتين لان تحلمون تسوون اللي انا سويته. طبعا احب اقول شغله، ما احترم الكل وما حد بعيني، لا كبير ولا صغير، الكل على القمه. وهذول الخلايجه الطايل اللي يسبون العراق، على البحرين، على الكويت، على فلسطين، قطر، كل شيء. بس يا حيوانات اظل اني تاج راسكم، اظل اني ال king. يلا دي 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 دي. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افضح من يتوسلون. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افضح من يتوسلون. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افضح من يتوسلون. قلت لهم خل يبتعدون، اني اسبهم ويسكتون، اني اجرح من يهايطون، اني افضح من يتوسلون.